ننتقل إلى شؤوننا العربية. في العراق أمهل زعيم التيار الصدري مقتدى الصدر رئيس الحكومة العراقية العبادي حتى اليوم إجراء ما سماها بإصلاحات حقيقية، وأعلن موقفه من حكومة التكنوقراط التي اقترحها عليه. وهدد الصدر ما لم تستجب حكومة العبادي لمطالبه بالمزيد من التصعيد. يعيش العراق أوضاعا ملتهبة سياسيا كانت أو أمنية بسبب زيادة الاحتجاجات من جانب أنصار زعيم التيار الصدري مقتدى الصدر على حكومة رئيس الوزراء حيدر العبادي، في وقت تتزايد أعمال العنف وتشتد الحرب مع داعش الإرهابي. رجل الدين الشيعي مقتدى الصدر حذر زعماء الأحزاب السياسية من تعرضهم لاحتجاجات عارمة إذا ما عرقلوا الإصلاحات الحكومية التي يعتزم رئيس الوزراء حيدر العبادي إجراءها. وقال الصدر إن المتظاهرين سيكون لهم كلام آخر في حال عدم إعلان رئيس الحكومة حيدر العبادي حزمة الإصلاحات خلال 24 ساعة. في حال عدم إعلانه، إذا العبادي ما أعلن حزمة باكر، يعني إذا ما أعلن حزمة مرضية للشعب العراقي، أما في حال عدم إعلانه لتلك الحزمة المتأخرة سوف تكون لنا وقفة أخرى نعلنها شو وقت يوم السبت، يعني باكر إن شاء الله تعالى. صلوا على محمد وآل محمد. وتشهد بغداد مسيرات أسبوعية لأنصار التيار الصدري تهدف للضغط على القيادة السياسية في العراق، حيث أدت أخطاء العبادي السياسية والسياسات الطائفية المتزايدة في البلاد إلى إحباط جهوده لتطبيق أي إصلاحات. وعلى الجانب الأمني المتدهور، فجر انتحاري نفسه في ملعب لكرة القدم بعد نهاية مباراة محلية في قرية تقع في محافظة بابل إلى الجنوب من العاصمة العراقية بغداد، فقتل وأصاب العشرات. وتبنى تنظيم داعش الإرهابي مسؤولية التفجير عن طريق عملية انتحارية بحزام ناسف استهدف تجمعا لعناصر من الحشد الشعبي في منطقة الحصوة بناحية الإسكندرية. وأمام الوضع السياسي والأمني المتردي تسير بغداد نحو المجهول، مصير يخشى جميع العراقيين من أن تؤدي تلك التطورات إلى مزيد من التعقيد في المشهد العراقي المعقد بالأساس. وللمزيد من المتابعات بينضم إلي الأستاذ محمود شعيب الكاتب والمحلل السياسي من بغداد. تحياتي لحضرتك يا فندم. ألو. تحياتنا الكريمة لكل مشاهديكم. أهلا بك. البعض توقع لا يكون هناك حزمة مرضية أو أي تغيير سيجريه العبادي لن يرضى عنه الصدر أو المناهضين له، هل بتتفق مع هذا الكلام أم لا؟ يعني بداية خلينا نأخذ بعض المعطيات التي حصلت في الساحة. استقالة ل3 وزراء من المجلس الأعلى، واستقالة أيضا للقيادي الكبير في ائتلاف الوطنية السني السيد سلمان الجبيلي وزير التخطيط. هذه الاستقالات ال4 التي حصلت في الساحه العراقيه هي مؤشر بعض الشيء جيد نتيجه ضغط الشارع العراقي. اذا هذه الاستقاله جاءت بما حصل من تظاهرات وما حصل من حزمه اصلاحات، وبالتالي هذه الاستقالات تتيح للعبادي فرصه ان يعين بدلا عن هذه الشخصيات التي استقالت من الذين رشحهم مقتدى الصدر او اختارتهم اللجان او اختارهم الشارع العراقي. هؤلاء هم 18 شخصيه تقريبا او اكثر قدموا ورقات السي في للسيد العبادي ومرشحهم السيد مقتدى الصدر، وبالتالي حصلوا على موافقه من اللجنه وحصلوا على موافقه ايضا من السيد العبادي. ما الذي يؤخر العبادي من طرح هذه الاسماء ودفعها الى النواب للمصادقه عليها؟ البعض يقول الصدر ليس هو من سيشكل الحكومة، يعني إذا لم يأتي بمن وافق عليه الصدر لن يتم الاعتراف بهذه الحكومة وستوصف بأنها فاشلة. يعني البعض الآخر بيقول أن ده نوع من أنواع الضغط على العبادي. أيضا هذه مشكلة أخرى. البعض يقول من سيتحمل مشكلة فشل الحكومة القادمة؟ هل السيد العبادي هو من يتحمل هذه المشكلة من السيد مقتدى الصدر؟ وبالتالي هل ستكون هذه الحكومة القادمة تنصاع لأمر مقتدى الصدر؟ هل سيكون مقتدى الصدر هو من يتحكم فيها؟ بالضبط. هو من يتحكم. هذا ما يجب الشارع العراقي. نعم هناك تغيير سيحصل، لكن ستكون سياسة قادمة جديدة. هناك رجال حسب ما قدم لديهم امور جيده جدا في اداره الوزارات، لكن من سيتحمل المسؤوليه؟
هل سيكون مقتدى الصدر هو من يتحكم بهذه الشخصيات على اساس انهم هو من جلب هذه الشخصيات؟ هل ستكون ولائهم وانصياعهم وطاعتهم للسيد مقتدى الصدر يرفعون ايديهم متى ما اراد؟ هذا الامر الذي يتخوفني الشارع العراقي المثقف الواعي الذي يخاف على العراق. طيب سيد محمود، اذا يعني المهله كانت 24 عفوا يضيق الوقت فقط، المهله كانت 24 ساعه، اذا لم يتم الاتفاق ما هو البديل؟ الاعتصام على الارض؟ اعتقد ان السيد مقتدى الصدر كان واضحا في طلبه بان يكون السيد العوادي خلال هذه الفتره 24 ساعه يعلن الى الشارع العراقي حزمه الاصلاحات، وان تاخر سيكون في نفس هناك تظاهرات. ومن الممكن، انت تعلمين بان كل من يتواجد هم فقراء وجياع وناس يحتاجون الى تغيير حسب رايهم، وبالتالي من الممكن ان تكون هناك ثوره جياع، ثوره فقراء، البعض يسميهم بلطجيه. من الممكن ان يكون رده فعل على المنطقه الخضراء وعبور هذه الاسجه الكونكريتيه، وبالتالي هذا ما لا يحمد عقباه. عموما في يعني الراي الاخر بيقول لا احد يرغب او مجموعه من القوى ترغب في الا يمر هذا الموضوع او الا يتم تشكيل حكومه. شكرا لك، شكر جزيل سيد محمود سعيد الكاتب والمحلل السياسي من بغداد.